باهي. الميكانيزم نيرفو باش نستعملوه في دو كا. الكا الاولى باش تكون كا ديبرتونسيون، والكا الثاني باش تكون كا ديبوتونسيون. في الابرتونسيون باش نصلحوها باش، وفي الابوتونسيون باش نصلحوها باش. باهي. دونك الكا الاولى باش نبداو بالابرتونسيون، ريفلكس كارديو موديراتور. باهي، في الريفلكس هذه باش نستعملو السيستم باراسامباتيك، معناها السيستم اورتوسامباتيك ولا سامباتيك. دونك نيجليجي باش نيجليجيوه باش نقعدو نستعملو في الباراسامباتيك. دونك اول حاجه باش نمشيو نبداو بها ليليمون الاولى اللي هي ريسبتور سنسوريال اللي هما لي بارو ريسبتور. دونك لي بارو ريسبتور لازمهم يكونوا ستيمولي برشا. وقت اللي يكونوا ستيمولي برشا باش يبعثونا ميساج كبير دو بيا على لي دو نير هذونا، لي نير افيرونت. لي نير افيرونت هذم باش يكون البيا متاعهم قويه. البيا هيك باش تمشي للسنتر بولبير. السنتر بولبير هنا باش يعرف انه عنده هيبرتنسيون. دونك باش يعمل ستيميلاسيون دانترنورون انيبيتور. الانترنورون انيبيتور هذه باش تينيبي السنتر فازوموتور. دونك باش تصير انيبيسيون دو سنتر ميدولير و معناها السيستم سامباتيك الكل، وباش تصير له انيبيسيون في اللحظه هذه. اذا صارت له هو انيبيسيون لي زارتير باش تصير لهم فازو ديلاتاسيون. هذه اول حاجه باش تصير. باهي. بالنسبه للانترنورون الثانيه باش تصير لها ستيميلاسيون. اما ستيميلاسيون هذه باش تستيميلي لنا السنتر هذا النوايو موتور دو نير اكس. ستيميلاسيون هذه باش تفيق النير باراسامباتيك باش يبعث ميساج للكور. وش يعمل؟ باش يعمل رالونتيسمون دو ريتم كاردياك. دونك بحكم انه احنا كان عنا هيبرتنسيون معناها الريتم كاردياك كان طالع. دونك وقت اللي تصير ستيميلاسيون دو نير باراسامباتيك باش تصير رالونتيسمون. الور vasodilatation ou ralentissement du rythme cardiaque باش يعملوا correction de l'hypertension ou retour à une pression artérielle normale. باهي، هذا فهمتولكم بالشيما. باهي. دونك augmentation de pression artérielle شو يصير؟ تصير augmentation de la stimulation de barorécepteur كما قلت. l'augmentation هذه باش تعمل augmentation de fréquence des PA au niveau du nerf afférent اللي هما السيون ايرين. لي دو نير هذا باش يعملوا stimulation de centre bulbaire cardio-modérateur. السنتر بولبير باش يبعث ميساج موديراتور للكور بالانترميديير دو نير اكس، وباش يبعث انيبيسيون للنورون دو سنتر فازوموتور بالانترنورون انيبيتور. الور كما قلنا الانيبيسيون تاع السنتر فازوموتور باش تعمل انيبيسيون دو نورون سامباتيك. دونك باش تصير فازو ديلاتاسيون، والميساج موديراتور اللي تبعث للكور باش يعمل رالونتيسمون دو كور. دونك ان رالونتيسمون دو كور و فازو ديلاتاسيون باش يعملوا كوريكسيون دي ليبرتونسيون اي ريتور ا ليتا نورمال. باهي. الريفلكس الثانيه باش نصلحوا بها لي بوتونسيون. الريفلكس هذه اسمها ريفلكس كارديو اكسيليراتور. مادام ايبوتونسيون معناها الريتم كاردياك هوني عنا طايح، واحنا باش نعملوا له اكسيليراسيون هيك عليه اسمه كارديو اكسيليراتور. باهي، عكس اللي كنا نعملو فيه بكري. اذا بكري نيجليجينا السامباتيك وخدمنا الباراسامباتيك، المره هذه باش نعملو العكس. المره هذه باش نيجليجيو السيستم باراسامباتيك وباش نفيقو السيستم سامباتيك. دونك عنا اول حاجه باش تصير ستيميلاسيون اللي كانت على الباروريسبتور قويه، بحكم توا عنا ايبوتونسيون. ستيميلاسيون ذيك باش تصير لها ديمينيسيون، مش باش نحيوها جمله، اما باش تصير ديمينيسيون دو ستيميلاسيون. دونك ستيميلاسيون ضعيفه على الباروريسبتور باش تنجر عليها ديمينيسيون زاده دو فريكونس دي بي. الفريكونس نتاع البي زاده باش تضعف على لي نير افيرونت. وقت اللي تضعف الفريكونس دي بي باش يوصل للسنتر بولبير فريكونس ضعيفه نتاع بي، وقتها هو باش يفهم اللي هو عنده ايبوتونسيون. في الكا هذه باش يعمل انيبيسيون دو شكون دانترنورون هذه. الانترنورون هذيك تصير لها انيبيسيون باش تانيبي السنتر دو نوايو موتور دو نير اكس. دو باش يصير للنير باراسامباتيك
باش تصير له انيبيسيون، معناها مش باش يعمل رالونتيسمون دو كور. دونك هوني عندنا الباراسمباتيك انيبي. به سنتر بولبير ايش باش يعمل اخر؟ كيما انيبا الانترنورون هذه باش انيبي الانترنورون انيبيتور. وقت اللي تصير انيبيسيون الانترنورون هذه السنتر فازوموتور باش يكون ستيمولي. دو باش يستيميلي شكون؟ السنتر ميدولير. والسنتر ميدولير هذا باش يبعث باللي زانترنورون متاعو للشين غونغليونير هذه، والشين غونغليونير باش تستيمولي لي نير سامباتيك اللي هما 3 نيرات. لي نير الاول سامباتيك كاردياك اللي هو باش يبعث ميساج للكور باش يعمل اكسيليراسيون دو ريتم كاردياك. عنا النير ارتريولير باش يبعث ميساج لليزارتير باش يعملوا فازو كونستريكسيون. والنير الاخراني اللي هو نير سبلانتنيك باش يبعث ميساج للميديلو سيرينال باش تاكتيفي السكريسيون دو لادرينالين. دونك هوني في الكا هذه عنا 3 افيكتور. كل افيكتور باش يعمل؟ الكور باش يعمل اكسيليراسيون دو ريتم كاردياك، الارتير باش يعمل فازو كونستريكسيون، والميديلو سيرينال باش تصنع الادرينالين. هذوما 3 اذا صاروا دونك تصير كوريكسيون دو شكون؟ دي لي بوتونسيون alors retour à une pression artérielle normale. به عنا diminution de pression artérielle ينجر عليها diminution de stimulation du barorécepteur, diminution de fréquence de potentiel d'action au niveau de 2 nerfs afférentes. diminution هذه باش تديمينا stimulation de centre bulbaire. donc باش تصير diminution de stimulation de nerf X ou lever de l'inhibition exercée sur le centre vasomoteur. إذا تنحت l'inhibition على centre vasomoteur, le système sympathique cardio-accélérateur est activé. Alors, augmentation des fréquences de PA des nerfs sympathiques اللي هما 3 نير كما قلنا. به أول حاجة باش تصير stimulation des artères بالintermédiaire du nerf artériolaire. عندنا stimulation du médulo-cérénal بالنير سبلانتنيك باش تبعث ميساج ستيميلاتور au cœur à l'intermédiaire de nerf cardiaque. alors les artères باش يعملوا لنا vasoconstriction، médulo-cérénal باش تصنع الادرينالين، والميساج متاع الكور باش يعمل accélération de rythme cardiaque. إذا تلمدوا هذون 3 باش تصير correction de l'hypotension et retour à l'état normal.